اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل الكشري المصري بوصفة سهلة وبسيطة خالص، أكلة شعبية وموفرة في كل بيت. حط الزيت. أنا كنت الزيت ده حمرت فيه البصل بتاع الكشري. صفيته. هحط معاكم ربع كيلو شعرية. ربع كيلو من الشعرية ونص كيلو رز وربع كيلو عدس بجبة. غسلت العدس بجبة ولينته ربع ساعة في المية. دلوقتي الشعرية اتحمصت معانا كويس، هننزل عليها بنص كيلو عدس بجبة. بعد ما الشعرية اتحمصت معانا كويس نزلنا عليها بالعدس، وهنزل عليها كمان بالرز، نص كيلو رز. نزلنا بالرز والشوح معانا كويس، هنزل بالملح والكمون. بعد ما شوحت الملح والكمون ونزلت بالملح والكمون هنزل بالميه، ميه سخنه مغليه. لازم نغطي بيها الرز كده عشان يطلع معانا رز مفلفل. معانا معلقتين زيت من اللي حمرنا فيه البصل، زيت معلقتين زيت، عليهم نص معلقه ملح. هنزل بنص كيلو مكرونه مكسوسه، معاهم نص كيلو مكرونه سباكيتي. هعرع الرز ونشوف استوى ولا لا. الرز استوى وبقى جميل وزي الفل ومفلفل معانا وزي الفل. هطفي عليه. المكرونه معايا استلجت وصفيتها، وهنعمل الصلصه مع بعض. معلق زيت، برضو الزيت اللي حمرت فيه البصل هنزل بيه، وبصلايه صغيره صغيره خالص كده اهو هتتشوح معايا، وهنزل معاها بالثوم. بعد ما البصله صفرت معانا كويس هنزل عليها بالثوم، هشوحهم كويس مع بعض والثوم تسخن معايا، وهنزل عليهم بعصير الطماطم. دلوقتي هنزل بعصير الطماطم. وهنزل بالكزبرة والكمون والملح، معلقة كزبرة ومعلقة كمون ونص معلقة ملح. دلوقتي هعمل دقة الكشري. معايا توم، معايا نص كوباية مية سخنة، ومعايا ملح، معلقة كزبرة ومعلقة كمون وملح حسب الرغبة. معايا عصير ليمونة ونص كوباية خل. دي الدقة بتاعتنا، والملح حسب الرغبة. دلوقتي هنعمل هريسة الشطة.
دي صلصة من اللي احنا عملناها اللي هي بتاعت الكشري، اللي هي كانت بصلة وتومة وطماطم، خدنا منها كبشتين. وهنعمل دلوقتي هرسة الشطة. معانا معلقتين شطة ومعلقة زيت، وهنقلبهم كويس. دي هرسة الشطة معانا، كل واحد تبع راحته، اللي عايزة سخنة، اللي عايزة حراقة اوي، اللي عايزة مظبوطة، كل واحد حسب رغبته. لما استوى معانا الكشري المصري الاصيل غرفناه اهواتي وزي الفل.